جمبري مقشر، طماطم ساندري اللي هي جافه، جبنه، ريحان، زيت زيتون، ثوم وبصل اخضر، صويا صوص، سمسم اويل، زيت سمسم، جنزبيل فريش، فلفل الوان، مكرونه سباكيتي، ملح وفلفل ورشه سمسم وعصير ليمون. عندنا هنا الريحان مع الجنزبيل مع الثوم، انا عارف زيت الزيتون اهو، وادي زيت سمسم. لا يا باشا ماليش دعوه، انا بريء من اي ظلم واي ظن، ان بعد ظن اسم. ايوه، خليها ترصب على منقطع الاونيونز بتاعي. معاش يا عم، لا يا عم، لا لا لا، انت عايز تاكل؟ قلت لك لا، هي فيها احراج يعني ولا حاجه؟ لا خلاص عادي. البصل الاخضر ده بعشقه عيش في الاكل، جميل. بص يا باشا اهو، وادي الجمبري بتاعي، ده فلفل الالوان، البصل الاخضر، سينسوي، صويا صوص، ساندري توماتو اللي هي طماطم مجففة، هم بيقولوا عليها ايه كده يعني. نسخن المكرونه كده معاها، احنا اتفقنا ان هي ورم، لا هي سخنه ولا هي بارده،